طلب مني أبو صالح إنه ننفذ عملية بحيث يكون لها صدى بالعاصمة دمشق. فحكى لي إنه صوت باص مبيت عسكري بمر بالعاصمة دمشق. بعدها اجى طارق السعدي لعندي وخبرني انه عم يشتغل على مبيت لمؤسسة الاسكان العسكرية، بدهم يستهدفوه ضمن العاصمة لاحداث صدى واسع للعملية، وقال لي انه بده ينفذ العمل. تم الرصد والمتابعة على الباص. كان الباص بصف في منطقة الدحديل البوابة، حارة العنازة. رصدنا للباص، كنا نطلع كل يوم الساعة 6 الصبح، كان الباص يطلع تقريبا 5:45، كنا نطلع وراه نحن للباص، كان معنا السيارة العمومية هون. نطلع ورا الباص، كان اتجاه الباص باتجاه نهر عيشة كفر سوسة، يطلع باتجاه المواساة، ومن ثم على مزة 86 بيلف، بالعكس بيرجع باتجاه ساحة الأمويين، بعدين على جسر الرئيس، على جسر الثورة، على استراد حرسته. بعد خط السير لأبو صالح، فطلب مني أن أستهدفه بالنقطة بين ساحة الأمويين وجسر الرئيس ضمن هذا الشارع. كان الباص توقيته بيمر من تحت جسر الرئيس بين 6:30 و6:40. قررنا أنه نستهدفه عن طريق عبوتين ناسفتين مزدوجتين، زنة 2 كيلو جرام مادة C4 سديدة الانفجار، مربوطتين مع دارات تفجير عن بعد. الباص كان بصف بحارة العنازة، كان يعني جانبي شوي، فيك حوالي شجر وما شجر. كان دخلت لخلف الباص وطلعت العبوات الناسفة ووضعتهم بالكرسي خلف، أسفل كرسي خلف السائق. انسحبت بعدين من مكان العمل وتوجهت نحو السيارات أبو يامن، وتوجهنا أنا وياه للبيت عنده، جلسنا لمدة ساعة وبعدين طلعنا من البيت، توجهنا للسيارة وتوجهنا منطقة جسر الرئيس. الساعة 6:15 تقريبا وصلت لمنطقة تحت جسر الرئيس. أبو يامن صف السيارة عند مجمع الأمويين وتوجه لمنطقة فوق جسر الرئيس. حتى إجا الباص من بعيد، كان مزخرف بالعلم السوري، وشفت وطارق وفجر الباص. كان في مسافة بينه وبيني تقريبا 100 متر. فجرت الباص بجهاز إرسال لاسلكي، ما أدى لانفجار الباص وطلع فوق الرصيف وضرب بضفة النهر. انسحبنا، رحت أنا شغلت السيارة وأخذت طارق من عند حلويات الشامية عند دوار الفحامة. ببداية الأحداث كنت ساكن ببلدة زملكا بالغوطة الشرقية، بعدين انتقلنا على قدسيا بال2013. بنهاية 2012 خرجت من منطقة مخيم مرموق، منطقة السكنية، وتوجهت السكن في منطقة قدسيا بسبب توتر الأوضاع الأمنية. بال2013 بلشت أتردد على المساجد، تعرفت على شباب ميولهم لتنظيم القاعدة وتنظيم الدولة الإسلامية. من الشباب اللي تعرفت عليها طارق السعدي صاحب الاسم الحركي أبو محمد، وصار في علاقة صداقة بيني وبينه. صرت أتواصل مع أبو حمزة عن طريق الجوال خلال على فترات متباعدة. كنت متعرف على شاب اسمه أبو صالح. أبو صالح جندني بكتيبة البراء بن مالك الأنصاري جبهة النصرة. تواصل معي أبو صالح على أحد برامج التواصل الاجتماعي وقال لي إني أبدأ بتجنيد الخلية. كنت ساكن بجوبار، بعد ما توترت الأوضاع بجوبار انتقلنا على قدسيا. حد البيت اللي استأجرناه كان ساكن محمد أيمن أرسلان ملقب بأبو حمزة. بعد ما عرف أني أنا عم بدرس شريعة صار يطرح علي مسائل بتخص الشريعة بالجامعة. هون كانت بداية علاقتي بأبو حمزة. اقترح علي العمل باغتيال شخصيات مدنية وعسكرية بالدولة وأنا وافقت. كلفني أبو حمزة برصد عدة أهداف. الهدف الأول سيارة فيرنا فضية كانت تمر من شارع البلدية تصف حد محلنا، وكلفني برصد سيارة زيتية جيب أمنية بتصف بأول العراد. بعد فترة حكى معي أبو محمد وخبرني إنه في عملية بده أبو صالح يبعث انغماسي من درعا مشان ينفذ عملية على أحد مبيتات قوى الأمن بمنطقة كفر سوسة. فشل العمل. كلفني برصد سيارة سوداء تويوتا 4 أبواب لمختار قرى الأسد. كلفني بمهمة جمع نقاط الحواجز وين موجودين. أنا فتلت الهامة كلها وشفت الحواجز والنقاط كلها وزودته بكل هالمعلومات. هون حكيت مع طارق السعدي صاحب الاسم الحركي أبو محمد. تواصل معي وطلب مني إنه أطلع لعنده على منطقة سكنه بمنطقة قدسية، فعرض علي خلال الجلسة إنه انضم للمجموعة. هو عم يعمل على تشكيلة هدفها تقوم بعمليات اغتيالات، وإنه هاي المجموعة بده يديرها شخص اسمه أبو صالح مقيم بمنطقة إدلب، وافقت أنا على العرض وعلى الشغل معه، فزودني هو بجهاز تواصل عشان أتواصل، جهاز جوال عشان أتواصل مع أبو صالح اللي هو لما يطلع على السودان خلال الفترة بده يطلع فيها أبو حمزة على السودان. وأعطاني هوية مزورة، حكى لي إنه هاي الهوية مزورة خليها معك هلا عشان تستلم عن طريقة مواد المتفجرة. سافر أبو حمزة بعدين وأنا صرت أتواصل مع أبو صالح على الجوال. وأبو محمد كان يخبرني على تفاصيل المواد الموجودة اللي بقلبه وأنا مسافر بالسودان. وصار يبعث لي بأدوات كهربائية عن طريق براد وعن طريق غسالة وهيك شغلات، مواد متفجرة. أنا بالبيت طبعا كنت حافر حفرة بالأرض حاط فيها برميل، كنت أحط هاي المواد المتفجرة جمعها بقلب هاي البرميل. وهون بلشت العملية. أول عملية بلشتها بسنة 2019 الشهر الثالث على أوتوستراد نهر عيشة، سيارة نوع بيجو سودا اللون. هاي السيارة كانت لملازم أول اسمه علي إحسان بالجمارك. وضعت العبوة الناسفة بالكرسي أسفل السائق. العملية الثانية كانت عبارة عن استهداف سيارة هونداي فضية نوع سوناتا على أوتوستراد المزة. كانت هاي السيارة بعت لي إياها هذا الرصد، هو أبو صالح بعت لي إياها عن طريق شخص. هي سيارة لدكتور أسنان اسمه طالب إبراهيم. وضعت العبوة الناسفة اهتزازية حركية تحت كرسي السائق. في اليوم التالي سمعت خبر انفجار العبوة وإصابة زوجة الدكتور وابنه. وكان أبو محمد يطلعني على كل العمليات اللي يساويها. خلال هذه الفترات عرضت على شخص اسمه يوسف الخميس ملقب أبو يامن. وكانت أول عملية إلي معه باستهداف قائد الدفاع الوطني بمنطقة نهر عيشة. رصدت مكان تواجده وصورت السيارة وبعثتها لأبو صالح. وافق أبو صالح على العملية. قبل بيوم رحت لعند طارق، جبت العبوة وحطيتها بالسيارة وصفيتها على الأستراد. إجا طارق الساعة 4 الصبح لعند السيارة، أخذ العبوة وأنا مشيت وراه على بعد 100 متر. ووضعت العبوة ناسفة بالكرسي أسفل السائق وانسحبت من المكان. وثاني يوم بيؤدي إلى مقتل السائق أبو عدنان الحمصي. العملية الرابعة عملية على أوتوستراد نهر عيشة، استهداف السيارة التوسان فضية اللون لشخص اسمه أحمد إسماعيل. بيوم الاستهداف عرفنا أي ساعة عم يطلع من المكتب المساء. بيوم التنفيذ الساعة 9 مساء توجهت أنا وأبو يامن على أوتوستراد نهر عيشة، أخذت العبوة الناسفة ووضعتها تحت السيارة. عندما طلع أحمد إسماعيل بالسيارة إجا طارق، هي كانت عن بعد، إجا فجرها طارق عن بعد. بعد ما نفذها إجا لعندي على السيارة ورحت وصلته على البيت. العملية الخامسة هي عملية استهداف عنصر في الدفاع الوطني في حي الدحاديل اسمه صالح المحمد. صورت أنا السيارة وبعثتها لأبو صالح وبعثت له صفة هذا الشخص شو بيشتغل وشو اسمه، وافق على العملية. وضعت العبوة الناسفة تحت كرسي السائق وانسحبت من مكان التنفيذ. العملية السادسة عملية استهداف عنصر بالدفاع الوطني اسمه فراس إحسان أبو جبل على أوتوستراد نهر عيشة. طلعنا على الأوتوستراد، ركبنا بالسيارة على بعد 100 متر كنا، كان طارق راكب جنبي، بس شاف فراس إحسان لحاله. فجرت العبوات الناسفة بفارق زمني بسيط حوالي 3 أو 4 ثواني، مادة لمقتل فراس إحسان أبو جبل وإصابة أخوه عادل إحسان. العملية السابعة طلب مني أبو صالح وضع عبوتين ناسفتين على أوتوستراد السومرية بهدف تخفيف الضغط الأمني على منطقة كناكر. حكى معي طارق تقريبا كان يحطون 7 8 المساء يوم التنفيذ. وصلته لعند مركز البحوث، مركز البحوث هنيك في مركز بحوث، وصلته نزلته. أسفرت العملية عن انفجار العبوة الناسفة الأولى دون انفجار العبوة الناسفة الثانية. العملية الثامنة كانت عن عملية استهداف سيارة لقائد دفاع وطني منطقة نهر عيشة اسمه إياد ديوب. نفس الطريقة، رحت جبت العبوة قبل بيوم حطيتها بالسيارة، وإجا ثاني يوم الفجر طارق أخذهم باتجاه سيارة إياد ديوب. ووضعت العبوة الناسفة بكرسي أسفل السائق وانسحبت من المكان. فهي العبوة ما بتنفجر. العملية التاسعة هي عملية استهداف عنصر أمن منطقة نهر عيشة تحت جسر مشاة. رصدنا عنصر أمن بتردد المكان لمدة أسبوع وقررت استهدفه بعبوة ناسفة. حط له إياها وفجرها عن بعد فيه. طلب مني أبو صالح إني أشتري جوال، فبعث لي مبلغ، اشتريت جوال. طلب مني أنزل له برنامج تجسسي، بعث لي إياه هو عن طريق أحد برامج التواصل الاجتماعي، فأنا نزلت هذا البرنامج. وظيفة هذا البرنامج هو إحداث اختراق بهذا الجوال، يعني هو بصير يقدر عن طريق من عنده، عن طريق الجوال اللي عنده، إنه يخترق هذا الجوال. أنا نزلت هذا البرنامج اللي بعث لي إياه التجسسي ورجعت ضبيت الجوال. هو أعطاني رقم مرة وبعثته لهي المرة. من حوالي سنة إجاني اتصال على الواتساب من شخص ما بعرفه، صار يحكي لي إنه معه صور إلي ولبناتي من موبايلي، وإذا ما بعمل بده إياه بده ينشر هالصور. وأنا الصراحة أول شي ما صدقته، بس بعدها أثبت لي إنه فعلا معه هالصور وبعت لي إياهم. ووقتها اضطريت إني أعمل كل شي بده. بعدها صار يبعت لي أرقام أشخاص ما بعرفها وصفحاتهم على الفيس، ويطلب مني إني حاكيهم مكالمات فيديو، أعمل إغراءات وصوروا هالمكالمات. بعت لي عن طريق رابط، بعت لي برنامج صوروا مكالمات فيديو، صورتهم وبعثت له إياهم. وبعد فترة كمان حاكاني قال لي حبعت لك موبايل بدك توديه لشخص أنا ما بعرفه، وبعت لي إياه مع شخص كمان ما بعرفه، ورحت أخذت هالموبايل ووديته. بحكم إنه موبايلي قديم رجعت طلبت منه أنا إنه بدي موبايل، أنجب لي موبايل. وبالشهر السابع بنفس الطريقة بعت لي مبلغ 1,000,000 ليرة، اشتريت جوال نوع سامسونج A11 ونزلت عليه هذا البرنامج، نفس البرنامج الاختراق نزلت عليه وبعته بنفس الطريقة. كمان صار يطلب مني أرقام بنات أعطياهم ويصيروا يشتغلوا مثلي، وبعت له رقم رفيقتي، هي طبعا ما بتعرف إني بعت هالرقم. وبعدين اكتشفت إنه من معرفتي بهالشخص اكتشفت إنه هالفيديوهات يلي كنت صورهم لهالأشخاص المخلة بالآداب كان بده إياهم لحتى يبتز هالعالم ويجبرهم ليعملوا شغلات بتضر بأمن البلد. دار حوار بيني وبين أبو صالح حول التفجيرات اللي عم نسويها وليش نحن عم نتبنى باسم سرايا قاستون. فحكى لي إنه نحن عم نتبنى بهذا الاسم وما عم نتبنى باسم الحقيقي اللي هو إنه الجهاز الأمن العام بهيئة تحرير الشام جبهة النصرة، عشان نقطع عن عمليات التفجير اللي عم نقوم فيها وشان ما يتهموا هيئة تحرير الشام جبهة النصرة بالإرهاب وإنه عم تقوم تفجيرات بالشام. وقت كانت العمليات يتم تبنيها باسم سرايا قاسيون، تواصلت مع أبو صالح مشان استفسر منه، نحن تابعين لهيئة تحرير الشام جهاز الأمن العام جبهة النصرة، فسألته إنه ليش عم يتم التبني باسم سرايا قاسيون؟ فقال لي السرايا هي عبارة عن اسم وهمي عم يتم التبني من خلاله مشان إبعاد صفة الإرهاب عن هيئة تحرير الشام جبهة النصرة، سواء على الصعيد الدولي أو على الصعيد المحلي. بوقت الأزمة بمنطقة الهامة كان في شخص اسمه أبو شادي فتوح فاتح مركز توليد نسائي، فاشتغلت كنت اشتغلت عنده آذن امسح وساوي قهوة وشاي. واثناء شغلي عنده بيجي شخص اسمه ابو صالح من قدسية مسلح، هو بتعرف عليه، صارت التسوية عندنا بالمنطقة، انا عملت تسوية، هو كان ابو صالح من الرافد التسوية، طلع على ادلب، فبتواصل معي ابو صالح. كان اول مهمة بكلفني اياها ابو صالح استلام منظم علبة منظم كهرباء، فتحته لقيت فيه 5 عبوات ناسفة. رد بعد فترة كمان كلفني مهمة كمان استلام كيس خيش كان متواجد فيه 5 عبوات ناسفة كمان بحارة ديكورا. 29 آب 2016 كلفني مهمة، طبعا قبل هذا التاريخ بكم يوم هو كان مسلمني عبوة ناسفة مجهزة بدارة اهتزازية، قال لي خليها عندك بحكي معك عليها. بعد كم يوم حكى عليه، حكى مع، بعث لي صورة لصورة سيارة لرئيس بلدية قدسية نبيل رزمة. بروح بلاقي السيارة متواجدة بالمكان، بحط العبوة تحت كرسي السائق تبع السيارة، والسيارة كانت من نوع دايو لون ذهبي. حطيت العبوة ورجعت على بيتي. ثاني يوم الصبح بسمع بالأخبار إنه تم، يعني صار التفجير اللي تبع العبوة اللي أنا حطيتها. بداية الأزمة شاركت بالمظاهرات مع ابن عمتي محمد صالح أبو أمين، بعدة مظاهرات بمنطقة الهامة. بعدين بعام 2013 عرض علي أبو شادي فتوح بالدوام بالعيادات بعد دورة سواها، وأنا شاركت في هالدورة، دورة تمريض. صرت دائما بالعيادات لمنتصف 2014 لحتى فتح مشفى أبو شادي. بعد عدة شهور عرض علي حسام النمر مؤسس الخوذ البيضاء بمنطقة الهامة، داوم عنده بالمركز. فداومت صرت على هالدوام ل 2015 لحتى اجى محمد هاني الكردي على منطقة الهامة وصار يأسس فصيل ما يدعى جبهة النصرة. اشتريت بارود ومسدس حربي من شخص يدعى ماهر الحمصي، كان تاجر سلاح بمنطقة الهامة. فصار المسلحين يجوا من سيا يتعالجوا بالمشفى عنا، فصرنا نعالج المسلحين. بعدين انتهت، صار في تسوية بالمنطقة ومصالحة. استشهد الشيخ محمد عدنان الأفيوني مفتي دمشق وريفها جراء استهداف سيارته بتفجير إرهابي غادر في بلدة قدسية بريف دمشق. بنص 2020 طلعت مع أبو أمين على ضاحية إتسيا، على جامع ضاحية إتسيا. دخلت على الجامع لقيت الشيخ عدنان كأنه كان في حفل تكريم أو وعدة مشايخ. أبو أمين ضل برا عم يصور، قال لي إنه في استمارة بعث له إياها مسلحين إدلب مشان يحدد امتى بيجي الشيخ عدنان وامتى بيروح، طريقه بالروحه والرجعه. يوم 22/10/2020 قابلت بابا امين بالخابوري، فوقفني وقال لي انه اليوم الشيخ عدنان بيجي عنده درس بجامع الصحابة بقدسيه. اتصل فيني عمر نزهه، بيكون ابن خالي، اتصل فيني قال لي انزل انا تحت بيتك. نزلت لعنده، كان معه ميتور، هو طلعت معه على الميتور، رحنا على بيت محمد امين صالح ابو امين بيكون ابن خالتي. فتنا لعنده على البيت على الغرفة، بغرفته في مكتب بالدرج الثالث. هون سحب العبوه عمر، العبوه مجهزة بدار التفجير عن بعد إلى جهاز، علمني عليه عمر شلون طريقه التفجير. وهون بلش صار يقول لي عمر انه نحن رايحين نفجر، نزرع العبوه بسيارة الشيخ عدنان افيوني. فانا قلت له ماشي ما في مشكلة. اللي حط العبوه تحت الكرسي اللي جنب السائق لانه هو ما بيسوق السيارة، في شوفير عنده. حط محمود العبوه بشنتايه، شنتايه كتف، وطلعنا على قدسية البلد. وصلنا على جامع الصحابة، نزل صفينا برا، نزل محمود. وصلنا للباحه، في تحت الباحة في مرآب، عمر وقف الميتور فوق، نزلت لتحت، طلعت بالمكان ما لقيت حدا، لزقت العبوه تحت الكرسي اللي جنب الشوفير، وطلعت لعند عمر. وحسب تعليمات انه الشيخ عدنان حيطلع وينزل بنزول باتجاه الاحداث، جامع الصحابة النزله مو باتجاه قدسية البلد. فكنا ناطرينه بنزول، فلقينا انه السيارة طلعت. فقلت له عمر نحن شو نساوي، السيارة رجعت يعني راحت بالعكس، بعكس طريقنا. فقال لي محمود شو نساوي؟ تلبك. قلت له بدك تنفذ، شو بدك تساوي؟ قام قال لي خلص كبيس الزرين ويعني انه نفذ التفجير. هون انا نفذنا التفجير. كنا بعاد عن السيارة تقريبا 100 150 متر، طلع صوت الانفجار ونحن على فورا ما وقفنا ابدا، ضلينا نازلين على الهامة. بعدين بداية 2021 بالشهر الاول غادر ابو امين، طلع ابو امين على ادلب، قال لي انه انا بدي اطلع على ادلب، واعطاني 1800 دولار امانه خليهم معي، وشنتايه فيها لابتوبه وهارده وفيها دارات تفجير. بعد اسبوع من طلعته على ادلب قال لي انه زكاتك اعطي الشنتايه لمحمود بس قيم منا الدارات. وعملت هيك وخليت الدارات عندي. وبعدين قال لي بدي كلفك تصير تستلم وتسلم مصاري من اشخاص مجهولة بعده اماكن. استلمت من المجتهد ومن شارع خالد بن الوليد، واستلمت من تسيا، واستلمت من الهامة، وسلم لاشخاص مجهولة مكان محدد، عند جامع الهداية مثلا، عند مشفى العثمان على طريق بيروت بين قدسية والهامه، عده اماكن. بعدين طلب مني انه صور له صور بالشام، مقاطع فيديو وصور لمناطق علامة بالشام، فصورت له ساحة الامويين، تتراد المزة، شارع بغداد، ساحة القصور. فبعدها طلب مني انه صور له سيارة امنية نوع اوبل عند اتراد المزة، عند الجلاء، عند اشارة الجلاء. فصورت له اياها. بعدها بشي شهر من تصويري إلى لهالسيارة، أبا أمين طلب مني إنه الساعة 10 الصبح فيقني، كان يوم عطلة عندي من المشفى. قال لي انزل زكاتك بس شوف السيارة موجودة أو لا. فنزلت لقيت له السيارة مو موجودة، قال لي تمام. طلعت أنا على البيت صرت حاكي، فهو كان بده يشوف السيارة مو موجودة مشان ينزل الشاب اللي معه العبوة اللي هو أنس السعدي اللي كان عم يرصد السيارة صار له شهر، وبيعرف انه السيارة الساعة 10 الصبح مو موجودة. فنزل وزرع لها العبوة، عبوة موجهة يعني. العبوة انزرعت بالعمود الكهرباء، وبعث لي صورة عمود الكهرباء، قال لي هون بس انزل شوف لي الوضع، السيارة موجودة، العناصر، حركة الطريق كيف. فنزلت وكان كل شيء طبيعي، قلت له في عنصرين والحركة طبيعية وكل شيء. ورحت نمت أنا بالمزة يومها، فما صار أي انفجار ولا شيء. ثاني يوم حاكيته قلت له شو صار معك؟ قام قال لي والله اجى الشاب اللي بده ينفذ العبوه اللي هو شخص مجهول، مو انس السعدي، انس السعدي هو حطها على اساس يجي شخص مجهول من قبلي هو ينفذها، ما بعرفه. فاجى الشاب قال وصل لحدود ال 100 متر وما نفذت معه، وبعدين قال لي ابو امين انه بدك في $900 بدك تسلمهم عند جامع الهداية. تم القبض علي هون، حاولت اسحب مسدسي اللي كان معي فما لحقت.